Portable وما داير في عباد الله. ال portable نعمه، ومن ضمن الشخصيات اللي عندها ال portable وهي المراة الشارفه. المراة الشارفه غير صونا لها ال portable vibra، جبداتو من السويقه في القفه، جبداتو وهي تقول لها: الو، فقتوا المسيخيطات ولا مازال؟ يا نوضي راه تجي عندنا خالتك راه مسخوطه، نوض. كاع الدريات حداك وتزوجوا حتى هما مقردات ليا تم كل جامون، واخا نكرفكم ليمان وماشي راجل. ها يلا يلا بسلام، وجيب لي 400 راه خصاتنا على التقديره فوق الثلاجه. هذه المراة الشارفه. اما الشخصية الثانية اللي معروفة هو الشلح، غير صونا ال portable: الو، كي دايرة؟ بخير؟ ما كيخسر هذا الحليف ولكي الله يرحم والديك بركه. كيحسب هذا ديما الشلح كيخاف على التعبئه. الشخصية الاخرى وهو المراكشي، عاصونا ال portable: الو المعلم، كي داير عزيزي؟ بخير؟ مني سول على الحرارة في مراكش، ديما كاين لا صهد لا والو، و70 درجه. الخبز بلا ما دير الفران طلعوا للسطح ساعتين ايوا تهلا. الشخصية الاخرى هما اصحاب الفلوس، الناس اللي ما كتشمش، غير صونا لي ال portable وجد ال portable: ها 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 يلا. اما الشخصية الاخرى اللي معروفة حتى هي هو العروبي، ها صونا ال portable: والو، والعروبيه هذه وكيديرها الفهيم الفهيم، وحسبوا لي العاجي وفهيم، واني راه ما جايش ما جايش. الطوموبيل قلبتها وماشي كسيده، قلبتها في البيع الدار البيضاء فيها الرواج، انا في septième وراني مشدود وماشي في الحبس، باغينا تخلصوا مني ومشدود عند الحاجة هاشميه العرس 3 ايام عاد نجي. اما الشخصية الاخرى هما المخلوطين والسماسريه، غير كيصوني ال portable: الو، نعم سيدي، واخا سيدي، بخير سيدي، الله يحفظك سيدي، شكرا شكرا، الله يجازيكم. المخلوط ديما حاني الراس. اما الشخصية الاخرى اللي معروفة على الصعيد العالمي كتستعمل ال portable هما الدريات، غير كيصوني ال portable: سعيده، والله الا هو، عرفت غادي سعيدة سعيده، والله الا هو، والله الا هو. هكا يصوني كتقول: الو، عاوتاني انت؟ وديما مبرزتني، كنكون تغدى مع بابا، كيقول لي: شكون هذيك اللي كدوي ليك؟ شكون؟ كنقول لها: سعيدة صاحبتي، ها سعيدة صاحبتي. يلا وتهلا، à tout à l'heure، merci.